كنتش هوريكم. ايه ده؟ قوم معانا. فين انتوا ايه؟ قوم فين؟ اوعى اوعى. انتوا بتعملوا ايه؟ ايه يا كلاب فين اللي بعتكم؟ سيبني انت وهو. نزلوني. كده برضه يا سيدة دقاق بتجيب بلطجية لعيالك؟ ورحمة أمي ما هتعدي على خير. جايب لنا بلطجيه تطردنا من البيت؟ انت مش طايق اي كلمه حق تتقال ضدك؟ برضه هنصر والوحيد هيكمل مشوار الحاج. بكره تندم يا سيدة دقاق على اللي بتعمله ده. اوعى بكره هتندم. اوعى. ده في الاول بس ولسه هتلاقي. اوعى بقى. اوعى. طيب يا سيدة دقاق